السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. تعالوا اقول لكم بقى النهارده طريقة بسيطة وسهلة نركب الاسورة بتاعة الشميز، بتاعة القميص، بتاعة اي حاجة. اقول لكم على طريقة سهلة وبسيطة ان شاء الله ان احنا نعرف نركبها بيه. بصوا هنا طبعا انا معايا الاسورة بتاعتي لازقاها وتانياها من اللهم صل على النبي والسلام، من اتجاه واحد. الله اكبر، الله اعظم، ولا حول ولا قوه الا بالله العظيم. بصوا هنوقف التصوير ثانيه وهرجع لكم تاني بعد الاذان. هنا بقى رجعنا خلاص بعد الاذان. تعالوا هقول لكم ان شاء الله هنركب الاسوره بطريقه سهله وبسيطه جدا جدا. طبعا انا هعيد عليكم تاني. دي حته فازلين طبعا لزقتها وجيت من اتجاه واحد، تنيت سنتي واحد بس. هاجي هنا يا جماعه، بصوا من على الوش، من على الوش هجيب هنا كده، دي من على الوش، من الطرف اللي هو مش متني، الطرف التاني. هبدأ كده اجيب معايا على الحرف، اسيب سنتي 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 بره الخياطة يا جماعة، سنتي او 2 سنتي. واجي هنا كده اشغل معايا المكنة واقول بسم الله، وابدأ كده بقى اعمل فرماتورة في الاول. وابدأ هنا كده، هاجي هنا كده، بصوا هعمل كسرة واحدة. بصوا هعمل كسرة واحدة، يعني اعدي 4 صوابع كده. بصوا انا عاملة اهو 4 صوابع واعمل كسرة واحدة كده، وامشي خط مستقيم كده. وهبدأ كده هاجي تاني هنا اهو، همشي الخط بتاعي المستقيم يا جماعه. هبدا هاجي هنا ال4 كسرات، ال4 صوابع، واعمل الكسره بتاعتي قصاد الكسره التانية اهو كده. اهي يا جماعه شايفين اهو، واعمل الفرموطره بتاعتي. خلي بالكم دي اسهل الطرق اللهم صل على النبي عليه الصلاه والسلام للاسوره. بصوا طبعا انا عملتها كده خلاص اهي مفروده. بصوا بقى هجيب دي الحته اللي هي متنيه دي، هعملها كده. بصوا على الحرف، شايفين حرف الخياطه ده، حرف الخياطه هحطه هنا كده ماشي اهو. واحط الاتنين كده على بعض واطلع دي بره سنه، سنه بسيطه كده. واروح جايه بقى هنا كده واعمل الفرموطوره بتاعتي اهي. معلش اهي كده، بسم الله، بسم الله. ايوه كده خلاص اهي كده مضمطه الحمد لله. هعمل بقى الفرموطوره بتاعتي كده وامشي خط مستقيم يا جماعه، خط مستقيم، واعمل فرموطوره فوق. هاجي بقى هنا برضو في الاتجاه التاني كده اهو. شايفين الزياده بتاعتي اللي انا سايباها هنا بره؟ هسيب زيها وميل واحد بس بسيط، ماشي، ميل واحد بس بسيط كده اهو. بصوا فين اهي، هنا فوقيها بالظبط، فوق الخياطه اللي انا عاملاها اهي، فوق الخياطه اللي انا عاملاها دي كده كده. وهبدا كده بقى اجيب اهو اهي كده، لا اله الا الله، بسم الله. هبدا اجيب معايا كده واعمل الفرماتوره بتاعتي من فوق وامشي خط مستقيم يا جماعه، خط مستقيم لغايه تحت اهو، بس كده. هجيب بقى معايا المقص، هقص الحته الزياده دي، طبعا انا مش عايزاها كده، والحته الزياده التانيه كده. طبعا انا هنا غلطت وعملت دي كده من تحت، لا هنا دي كده هرفعها. بصوا بس هنا بقى اهم حاجه اشيل الزياده دي، انا مش عايزه الزياده دي. بصوا الزياده دي كلها كده هتكلكع معايا في الاسوره جوه وانا بردها، مش عايزاها اهي كده. بصوا بقى هبدا بقى اعمل ايه، اجيب دي كده معايا صباعي كده من جوه، اروح مطلعه كده، دي التانيه كده من جوه كده، واروح مطلعاها. بصوا يا جماعه اسهل طريقه لتركيب الاسوره، اسهل طريقه. بصوا هبدا بقى اجيب دي كده معايا، طبعا دي فتل عايزه تتشال اهي. بصوا شايفين كده، دي الخياطه دي اخليها لفوق مش لتحت، انا كده بعملها على نضيف يا جماعه ها. واروح عامله دي كده، بصوا اهي، واحطها كده تحت الدواسه بتاعتي، بسم الله اهو اهي. بصوا كده اهي. طبعا انا بعمل فرماتوره بس انا كده كده هعمل عليها خط من بره، فانا هعمل فرماتوره يعني ما تقلقوش، بس عدي التخانه دي. بصوا اهي كده، يا رب تكون واضحه اهي. بصوا كده اهي كده اهو، سهله بسيطه ما فيهاش اي حاجه خالص نهائي. بصوا كده خلاص انا خلصت.
عايزه بقى اعمل من فوق بونت كده عرض رجل، اروح جايبه كده بقى بتاعتي من هنا، اعمل بقى كده الفرماتوره بتاعتي، بس بعد ما اعدل التخانه الرخمه دي عشان في حته بتبقى فيها تخانه. ماشي، واقلب كده اهو، لا اله الا الله. بصوا كده اه، والف كده بصوا شايفين، اللهم بارك، جميله جدا حلوه، تركيبها سهل مفيهوش اي حاجه صعبه اهو، سهله جدا مفيهاش اي حاجه صعبه. تعالوا بقى ايه، هعمل العراوي. هعمل العراوي هنا، ركزي انتوا هي، انا هوريكم واحده بس يا جماعه عشان بس الفيديو ما يطولش ويبقى رخم. هعمل العراوي هنا، بصوا بقى طبعا انا هعمل شرطه كده هنا، شايفين كده اهي، هعمل العروه بتاعت الزرار بتاعتي. بصوا هاجي هنا كده بمشي خط كده، بضايق بس الغرزه بتاعتي اهو، بصوا كده، وامشي بقى، همشي طول العروه اللي انا عايزاها كده كده، واروح لفه كده وامشي غرزه، واروح لفه كده وامشي خط مستقيم لغايه اخر العروه اللي انا عايزاها، واروح لفه تاني كده اهو، افضل الف كده يا جماعه اهو اهو، شايفين كده. بس ارجعها بس كده تاني اهو كده، واروح لف اهو. انا بعمل عروه في البيت، ما يعني انا مش هروح عند الراجل بقى عشان يعمل لي عروتين للبلوزه والبتاع، فانا هعملها خلاص اهي كده، وافضل بس المهم ان انا امشي على الخياطه بتاعتي اهي، امشي على الخياطه بتاعتي اهي. ممكن بقى افضل اعمل كده اهي، شايفين، واروح راجعه تاني كده، واروح راجعه تاني، اجي بقى من النص من مطرح ما انا هقص اروح ماشيه عليها بس عشان وانا بعمل ما تفتلش معايا وانا بقص بس كده. تعالى هوريكم بقى ازاي ايه هعملها، ازاي انا افكها. تعالوا بقى المقص الحلو اللي معايا ده، بصوا شايفين اهي، العروه اهي يا جماعه، شايفين شايفين كل حاجه سهله وبسيطه ما فيهاش اي حاجه صعبه اهي كده. طبعا هركب الزرار بتاعي هنا، طبعا لو عايزه اعمل عروه تاني هنا هعملها، بس انا كده خلاص وريتكم واحده اهي، شايفين اهي. طبعا اعملوا بنفس دي كده الخطوه، طالما هتعملوا بس عروه في القميص في الاسوره، مش لازم تروحوا تودوها عند حد، اعملوها بنفس الطريقه دي وان شاء الله هتعجبكم. الدعوه حلوه كده بقى من قلبكم. سلام.